السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه احلى متابعين قناتي MGB. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. عايزة أبدأ النهاردة معاكم الفيديو. عايزة اقول لكم ان هو فيديو جميل جدا، مكان حلو قوي هيعجبكم. يا رب. ان شاء الله بإذن الله. احنا لسه في اجواء يعني رأس السنة. عايزة اوريكم المكان الحلو دوت. ده اسمه رومانتك كافيه. رومانتك كافيه ده في 6 اكتوبر، قدام مسجد الحصري. كان عامل احتفالات جامدة قوي في راس السنة، وقلت اوريهولكم واصورهولكم، ورب يعجبكم. ولو اي حاجة عجبتكم يعني في الفيديو اكتبها له في الكومنتات. وما تنسوش قبل بس ما ابدا الفيديو واعرفكم بقى المكان ومصوره لكم كله، ما تنسوش اللايك بتاعكم على الفيديو. المكان حلو قوي وهيعجبكم، وان شاء الله هتحطوا لي لايك، لان بجد كويس. يعني انا هوريه لكم. هو دلوقتي احنا دلوقتي في مدخل الكافيه. اهو رومانتك كافيه. كان عامل البالونات الجميله دي، والمنظر هناك كان حلو قوي، والاجواء كانت جميله، وبصراحه الاحتفالات برضو كانت حلوه. الاسعار هناك كانت كويسه، مش عاليه قوي. المشروبات هناك كلها موجوده، سخن بارد، اي حاجه، عصير عصير، كوفي، عايز اي حاجه بتلاقيها موجوده. برضو هناك في كيك وحاجات، مثلا احنا كنا بنحتفل يعني هناك برأس السنة، فكان في تورتات والاحتفالات كانت حلوة قوي. دلوقتي هتشوفوا لما بقى اطلع الدور التاني بالكاميرا معايا. عايزاكم تجربوا المكان يا جماعة، هيبقى كويس جدا بصراحة، هتتبسطوا. احنا هنا كده طالعين الدور التاني. انا مش عايزة بس حد يقول نجرب ايه ومش عارف ايه، وداخلين على اسعار عالية والسنة الجديدة داخل علينا بازدياد وارتفاع الدولار والكلام ده كله. لان بجد بجد الخروج بيغير من نفسية الكبير قبل الصغير. يعني حتى لو بأقل التكاليف ممكن تقدر تزور مكان جديد، تشوف، تحسن من نفسيتك وتحسن من نفسية الأطفال لو انت معاك أطفال. فيعني الأسعار هناك والله مش عالية قوي. لو حتى رحتوا ممكن نشرب أي حاجة بسيطة كده. يعني الخروجة ذات نفسها من البيت بتحسن نفسية الطفل وبتحسن نفسية الكبير. ف يعني جربوه ومش هتندموا ان شاء الله. احنا كده داخلين اهوت على الدور التاني. ماشي. آه المكان حلو بصراحة، يعني عجبنا جدا، وقلت اصوره لكم يعني على اساس ان لو حد هيروح يجربه ويشوف، يشوفه ويقعد هناك شوية. تغيير، مجرد تغيير في اليوم. من طبعا احنا يعني مش بتخرجوا كل يوم اكيد، ومش بنخرج كل شهر وبنخرج كل اسبوع. بس يعني لو مرة في الاسبوع، مرة في الاسبوعين، كل مرة كده في الاسبوعين، بحيث ان احنا نغير من نفسيتنا ونغير الاجواء بتاعة البيت شوية. باقل التكاليف، مش شرط يعني ان نصرف كتير والكلام دوت، بس يعني نغير النفسية شوية. كده يا جماعة احنا دخلنا على الدور التاني زي ما قلت لكم. المكان كويس جدا، حاولوا والله تجربوه، اسمعوا الكلام. القعدة في البيت بتخلي الانسان كسلان، بتدي اشارات للعقل او المخ ان لا لا لا، احنا نتدفى في البيت ونكسل بقى ونقعد. القعدة دي بتدينا، بتحسسنا باكتئاب شوية. ومع الشتاء كمان، الاجواء الشتويه ديت بتدينا برضو فعلا كسلان واكتئاب وكده. لا، انتوا حاولوا فعلا تخرجوا تشوفوا اماكن جديده. مش بقولكوا سافروا اوروبا ولا امريكا ولا اي حاجه، لا، بقول نجرب اماكن جديده ما رحناهاش. لو حد راحوا اكيد هيعجبه بصراحه، وهيقول لكم ان هو كويس. لو ما حدش راحوا ممكن تحاولوا تجربوه. آه، يعني أماكن بتكلفات بسيطة، مش تكلفة عالية.
لأ، التكلفة بسيطة وما تخافوش يعني أصل إيه، المثل بيقول للناس من خوف الفقر في فقر، فإن شاء الله يعني بإذن الله ما نخافش إن إحنا إيه، لأ إحنا هنروح ونصرف الأماكن حاولوا تفرّجوا عن نفسكم شوية وتفرّجوا عن أولادكم شوية، إن هي ممكن كل فترة كده نوديهم مكان جديد نجرّبه، نشوفه يعني حتى لو هنروح بيهم جنينة الحيوانات نفرجهم على الحيوانات وال والحاجات اللي هناك والأسود والكلام ده كله، لو هنروح بيهم جنينة الأسماك يتفرجوا ويجربوا أماكن جديدة، يشوفوا خلق الله، يشوفوا إبداع صنع ربنا. الحاجات دي والله مش سخيفة، ما هيش سخيفة يعني إن إحنا بنقولها، لأ، بل بالعكس حاجات كويسة يعني مش تقول ليه ننزل من بيتنا ونشوف ده ونشوف لأ، يعني لمّا تجربوا حاجة جديدة بجد بنرجع البيت بنبقى عاملين زي الأطفال، بنتنطط من الفرحة، بنقول إحنا خرجنا، نفسيتنا بقت حلوة، نفسيتنا بقت كويسة. التكلفة كانت بسيطة مش عالية، هنا بقى بدأنا في أجواء الاحتفالات أهوّة وعايزاكم تخلّيكم معانا هنا إحنا هنا في صاحبتنا هنا بترقص بقى من أجواء الاحتفالات بتاعة رأس السنة. ما تقولوش إحنا كبرنا بقى إن إحنا نقف نرقص أو نقف نغني أو نحتفل نعمل كده إزاي، ما ينفعش ما يصحش يعني ما نكبرش نفسنا ما تكبروش نفسكم لأن بجد إحنا ال الاحتفالات إن إحنا لما بنغني أو بنخرج أو الكلام ده كله بيدينا طاقة، الأدرينالين بيتفرز في جسمنا لما بنعمل مجهود، بيدينا سعادة عارفين حتى لو مش هنحتفل أو نجرب حاجة جديدة مجرد إن إحنا نتمشى حتى حوالين البيت، طبعا دي ما فيهاش تكاليف بقى يعني إحنا أما ناخد ولادنا ونتمشى شوية نخرج حبة نلففهم كده حوالين البيت شوية، نجيب لهم كيكة أو تورتاية ونحتفل في البيت، كل دوّة والله حتى لو بتكاليف بسيطة أهيّة من غير نخرج أو نجرّب أماكن جديدة، بس المكان ده هيعجبكم جدًا يا جماعة والله. بيدينا سعادة وبيدينا إن إحنا إيه، بنغيّر أجواء. ونفرّج الهَم كده من دماغنا ونرمي الاكتئاب شوية في البيت، يعني زي ما باقول لكم كده لو إحنا لازم نربط قناعاتنا بإننا ما كبرناش وما دبلناش، ما العمر ما عدّاش بينا، نحاول نتبسط شوية، ما تخلّيش الاكتئاب يحاوطك ويقعدك في البيت ويقول لك أنت كبرت، أنت هتروح فين؟ لا، لا، لأ، يعني شوفوا الناس هنا بتهيص في الكافيه أهوّة، كل دوّة احتفالات برأس السنة، يعني كل سنة وأنتم طيبين وربنا يجعلها سنة سعيدة علينا، ويا رب تكونوا في أحسن حال وتحققوا كل أمانيكم. عايزة أقول لكم كل سنة وأنتم طيبين ويا رب يجعلها سنة سعيدة عليكم وتحققوا فيها كل الأماني وتعملوا فيها كل الإنجاز اللي كان نفسكم فيه. عايزة أسيبكم بقى مع بقية الفيديو تستمتعوا بيه وما تنسونيش زي ما قلت لكم في اللايك والكومنتات ويا رب يعجبكم الفيديو. يلا سلام.